السلام عليكم les fans حياة، كي دايرين حبايبي؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا في صحة جيده. وسمحوا لي الخوت راني غبرت عليكم بزاف، ولكن عندي مشاكل في الحياه. اش غادي نقول لكم، راني كنمر بواحد الظروف صعيبة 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 صعيبه، ربي اللي كيعلم بها. داكشي باش راني ما بقيتش كنحط الفيديوهات كاع. وبزاف الاخوات دخلوا عندي الواتساب وقالوا لي: يا حياة مالكي ما بقيتيش كتحطي؟ فين غبرتي؟ فين مشيتي؟ فين هادي؟ الخوت ما بقاش انا ديما نعطيكم غير الطاقة السلبيه، ولهذا داكشي باش انا ما بقيتش كنحط في القناه. يعني غير كان عندي شي فيديو قديم ولا شي حاجة هو اللي كنحطو، ولا كناخذ من التيك توك وكنحطهم، فهمتيني؟ لان الطاقة عندي مكرفسه في دماغي، مكرفسه في حياتي، مكرفسه بزاف بزاف بزاف. داكشي باش ما بقاش ديما نعطيكم غير الطاقة السلبيه. الطاقة السلبية الانسان راه كيمل، راه اي واحد عنده مشاكل، وراه بنادم اللي فيه يكفيه، بلا ما نزيدكم انايا بمشاكلي. داكشي باش دماغي راني ماشي هو هذاك. باش نتمنى نكون على خير وبخير، ونتمنى هاد الحالة نمر منها بسلام، ونولي ندير معكم فيديوهات، ونولي ناشطه، ونولي نعطيكم طاقة ايجابية، ونولي حياة ديال شحال هادي، حيت اللي كانت ديما ضحكه، ديما ناشطه، ديما مهوره، ديما ديما. ولكن كما كيقولوا الزمن دوار. الزمن الخوت ملي كيدور على الانسان راه صعيب الحال بزاف وبزاف. داكشي باش انا ما بقيتش الخوت كنصور كاع، ما بقيتش كنصور. عرفتي شحال هادي ما صورت، راني كنحط غير فيديوهات قدام ولا كناخذ من التيك توك. راكم عارفين التيك توك يعني غير دقيقة 2 دقائق، فيه الفلتر، كدير المكياج منه، كلشي منه، صور وصافي. داكشي اللي صورتي كتحط، ماشي بحال اليوتيوب خصك ضروري تصور شي حاجة معقوله، تصور شي حاجة تكون يعني vrai، فهمتوني؟ التصوير ديال التيك توك ماشي هو التصوير ديال اليوتيوب. داكشي باش انا الخوت ما بقيتش صورت كاع، راه بزاف هادي. لا لاحظتوا اللايفات راه شي 3 شهور ولا 4 شهور ما بقيتش درت ال live. ما الله يستر، بحال اللي تلاح عليا ما عرفت شنو، بحال اللي مع شنو تلاح عليا كاع العكوسات اللي جاتني ديال الدنيا والدين. وكنمر بواحد الضغوطات، واحد الضغوطات ربي اللي كيعلم بها، ربي اللي كيعلم بداك الضغوطات اللي كنمر بها حاليا في حياتي. راني الخوت انا عاد مشيت للطبيب ديال الطبيب النفساني وعاد خرج ليا الدواء، وراني كنحاول تما الله وعسى تحيد مني هاد الحالة هادي ونوض نتقبل الوضع كما هو، نتقبل هاد الشيء. لان الانسان الا ما تقبلتيش ما كتعرفيش تعيشي. خصك ضروري تقبل الحالة اللي انت عايشه فيها، يعني تاقلمي مع الجو اللي انت عايشه فيه، تاقلمي ضروري، يا خايب يا زوين. وراكم عارفين خرجت من داري ومشيت كريت، وسير وسير وسير، والمشاكل مشاكل الحياة لا يعطيها لشي مسلم، قسما بالله لا يعطيها لشي مسلم. داكشي باش الكبيدات ديالي ما بقيتش كنحط معكم، ولكن دابا الفوق ان شاء الله نتمنى هادشي يتحيد في اقرب وقت وتولي حياة لطبيعتها. ودعيو معايا نتوما، دعيو معايا الخوت. انا ما كنجبد حد، ما كنظلم حد، ما كنهضر في حد، ما كندي ديال حد. بيني وبين مولاي ربي راه قادر يسمح ليا، قادر ما يسمح لياش. المهم داكشي كيبقى بيني وبين الله سبحانه وتعالى. اما الانسان ما يتبعكش غير بنادم تهضر فيه والنميمة وسير وسير، داكشي كله خاطيني انايا، فهمتوني؟ انا دايرة غير مشاكلي وولادي وصافي، هادشي اللي كاين. الكبيدات ديالي نتمنى تدعيو معايا وتولي حياتي طبيعية وتولي نعيش كما كنت شحال هادي، ضاحكه، ناشطه، بخير، مهوراها، جات جات، مشات مشات. ولكن الخوت غنقول لكم ملي كتلقى الضغوطات من كل جهة ما كترتاحش، واخا كيجيك واحد شوية ديال الضوء كيولي يمشي. قليل دابا النهار اللي كنكون انا فرحانة وضاحكه وناشطه، قليل. ديما بكيانه، ديما مشد ركاني، ديما ديما ديما. هادشي هذا راه اثر ليا على حياتي واثر ليا حتى على صحتي، حتى الوزن ديالي ما بقاش حتى بزاف هكا، يعني حتى صحتي هبطات بزاف. ونتمناو الخير ان شاء الله باذن الله، ونتمناو الدنيا تولي تعاوض وتولي الامور مزيانه، ونولي للروتينات ديالي ونولي لداكشي اللي كنت كندير معكم. وبالخصوص راه ما كنبغيش نشارك معكم مشاكلي، لان العديان متبعيني بزاف، متبعيني العديان غير اللي قراب ليا هما اللي متبعيني، كيساينوا غير الاخبار ديالي شنو هي وكيفاش وعلاش. داكشي باش انا كنعاود لكم كلشي الخوت، على حساب ما كانوش متبعيني العديان والتصيله وسير وسير، راهم فاهمين راسهم، راه غيسمعوا هذا الفيديو راه غيفهموا راسهم. كون نشارك معكم اي حاجة، ولكن متبعيني، ولهذا كنحتفظ من بعض الاسرار ديالي، كنحتفظ بها، ما كنبغيش نبوح بها. داك لان راكم عارفين الانسان غير كيتشفى، قليل اللي غادي يبغيك. يلا الكبيدات ديالي، شكرا لكم والى اللقاء حتى الفيديو مقبل باذن الله، ونتمنى تكونوا على خير وبخير، وتحية لكم كلكم حبايبي. bye bye.